Hello guys, welcome back to my channel. النهاردة هنتكلم عن الحاجات المتشابهة ما بين مصر والهند. رقم 1، العيلة. أولا الهنود والمصريين هما الاتنين بيهتموا جدا بعيلتهم، يعني فكرة بابا وماما وإن احنا بنسمع كلام أهالينا وإن هما ليهم الكلمة اللي بترجع ليها في الآخر، وإن احنا ما ينفعش نتخطاهم بأي شكل من الأشكال، أو ما ينفعش ناخد قرارات من غير ما حتى نعرفهم أو ناخد رأيهم. رقم 2، الأجانب. إزاي بنعامل الجاستس بتوعنا؟ زي ما المصريين كرمة جدا، وأول ما بيشوفوا أي حد أجنبي أو أي حد مغترب بيعاملوه بكل كرم وبيعزموه عندهم في البيت، بيجيبوا له أكل، بيوروه مناطق سياحية، بياخدوه في كل حتة تقريبا. نفس الكلام هنا في الهند، يعني اول ما بيعرفوا ان انت اجنبي او ان انت محتاس او ان انت مش عارف اي حاجه، لازم يا اما يعزموك عندهم في البيت ويعزموك على اكل، يا اما ياخدوك في كل حته يفرجوك في كل الاماكن اللي يقدروا يوروها لك. رقم 3، الزحمه. الهند زي مصر بالظبط، زحمه جدا، كلها اشارات والناس بتكسر على ناس وتقاطعات بالهبل والناس كلها بتغلب بعضها، بس الفرق الوحيد ان احنا بننزل نتخانق وهما ما بيهتموش خالص. رقم 4، جواز الصالونات. في الهند بيبقى عندهم حاجة اسمها arranged marriage، يعني ان العيلة دي بتشوف العيلة دي وبيقولوا احنا عندنا بنت وانت عندك ولد، تعالى نجوزهم لبعض. اوكي، العيلة دي مسلمة والعيلة دي مسلمة، يلا نعرف الاهالي على بعض. الاولاد ما بيدخلوش خالص. لو العيلة عجبتها العيلة ساعتها بيخلوا الولد والبنت يتقابلوا. الخطوبة في الهند بتستمر حوالي 2-3 لحد 6 شهور، وبعد كده بيحصل الجواز. في مصر عندنا الخطبة اللي هي بتوفق الوصيين في الحلال. في الهند بيبقى عندهم مكاتب للجواز، بيروحوا بيقدموا بيكتبوا كل المواصفات، والولد بيعمل نفس الكلام، بيكتب كل المواصفات، وساعتها المكتب ده بيوفق 2 لبعض. وساعات كتير ما بيبقاش فيه توافق ما بين الاتنين، فبيشوف له عروسة غيرها او بيشوف لها عريس غيره. رقم 5، احترام العادات والتقاليد. المصريين والهنود شبه بعض جدا في الحتة دي، ان هما بيحترموا قوي وبيتمسكوا قوي بعاداتهم وتقاليدهم، حتى لو سافروا يعيشوا بره او يدرسوا بره بلدهم ستيل بيبقوا محتفظين بعاداتهم وتقاليدهم متعودين عليها في بلدهم. رقم 6، الاكل. من غير ما نحس في مصر احنا عندنا اكل كتير قوي قوي نباتي، زي الفول والطعميه وحمص الشام وبتنجان بطاطس، السندوتشات اللي احنا بنلاقيها عند الشبراوي دي. في الهند تقريبا نفس الكلام، كل الهنود بيعشقوا الاكل الفيجيتيريان، بيحبوا جدا الاكل النباتي وبيعتمدوا بشكل كبير جدا في وجبتهم اليوميه على البقوليات. تشابه برضو تاني في الاكل هو ان المصريين والهنود بيحبوا يستعملوا بهارات في اكلهم، دي مش هتلاقيها في كالتشرز كتير تانية، ان باستثناء ان الهنود طبعا بيستعملوا بهارات كتير جدا في اكلهم، بس المصريين كمان بيحبوا جدا ان هم يستعملوا بهارات في اكلهم. اعتقد الفرق الوحيد هو ان احنا بنحب نستعمل الحاجات اللاذعه اكتر زي الليمون، الثوم، الحاجات دي. الهنود بيحبوا يستعملوا البصل، الجينجر، الحاجات اللي هي اكتر طعمها مالح. رقم 7، الشاي. الهنود بيقدسوا الشاي، بيعشقوا الشاي، بيحبوا الشاي جدا زي المصريين. تقريبا مفيش وجبه بتعدي بعد وجبه الا لما لازم يشربوا كوبايه الشاي المتينه. رقم 8، الرقص. الرقص بالنسبة للهنود حاجة مهمة جدا في الأفراح والاحتفالات والأعياد، وعندهم برضو حفلة نهاية السنة زينا عادي. وإحنا كمصريين بنحب الرقص الشرقي المعروف أو زي اللي بنسميه الرقص البلدي. هنا تقريبا هي نفس الحركات، بيستعملوا وسطهم، بيستعملوا كتافهم، بيستعملوا إيديهم، نفس تقريبا طريقة الرقص. رقم 9، الأمهات في الهند زي مصر تقريبا بالظبط، لازم نرجع لهم في أي حاجة، وهما الاتنين بيتدخلوا جدا في دراسة عيالهم وبيذاكروا لهم وبيقعدوا معاهم وبيفضلوا فوق دماغهم طول الوقت. أما بالنسبة لسلاح الأم فطبعا معروفة سلاح الأم في مصر هو الشبشب، لكن في الهند عندهم سلاح إضافي شوية وهو البتاعة دي اللي بيستعملوها في إن هما يفردوا العجين بتاعهم. ده سلاح الأم الأساسي في الهند، ولو حد عمل أي حاجة غلط بيبقى دايما هو ده السلاح وأول حاجة بتشوفها قدامها بتضرب بيها على طول. دي تقريبا الحاجات اللي جت على بالي لما قررت اصور لكم فيديو عن التشابهات ما بين مصر والهند. ولو لقيت حاجة تانية او انتوا عندكم اي حاجة تانية اكتبوا في الكومنتس وانا هعمل جزء تاني للفيديو ده.